يسيوها في ليسوغاج لانه كان فيها مشكل تاع الصداع تاع المات. يسيوها في ليسوغاج ديريكت. فيدونج اسوغاج. تبدا في ليسوغاج دابا باش نشوف واش باقي فيها المشكل اللي كان ديال الصداع او لا. مع 1400 تور بار مينوت. ليسوغاج فيه 14 دقيقة. نعم هي بدات في ليسوغاج دابا. كاين لا صوت لا صداع لا والو. نعم إلى هنا ننتهي. تحياتي لكم جميعا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.